باش ما كان ماديا معنويا نتكرفس عليها، نمشي عليها للحبس كاع. انا لبنى ما عنديش مشكل، ما عندي ادنى مشكل. لبنى نمشي عليها حتى للحبس، الا كان الحبس كاع ندوزو عليها باش هي تكون مرتاحة وتكون ماذا، نمشي ندوزو على لبنى، على لبنى، على لبنى. نقدر نموت، نوصل انا ولبنى، نوصل نضحي عليها لدرجة الموت، نضحي على لبنى، انا نموت انا وتعيش هي، ما عنديش مشكل. باش نكونوا واضحين، حيت لبنى صافي قدامها صافي تسالاولي داكشي اللي شفت فيها، ما عمري شفت شي انسان كاع على وجه الكره الارضيه. السلام الله عليكم اخواني اخواتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا في الموضوع، كيف ما قلت لكم، مازال غتشوفوا افلام ومسرحيات ومؤامرات وكل شيء ان شاء الله. ان شاء الله ينصر المظلوم ماشي الظالم. كيف ما كنقول لكم، كيف ما شفنا الخرجه ديال فاتي، فاتي يا فاتي، فاتي كيفاش كدوي: انا مظلومه، انا ما كناكلش، ما كنشربش الماء، ما كنهبطوش النعمه، ما كنشربهاش، انا اللي ضرني، اللي ضرني ضرني ضرني. يعني احسن حوار واحسن كتابه واحسن اداء. شوفوا سبحان الله العظيم، كيتاجروا ببناتهم، كيخدموا بولادهم، ولكن حنا كيف ما شفنا هاد القضية هادي ما غاديش يسكتوا، ما غاديش يبركوا الارض. هما لبنى بحال شي علقه، عرفتوا شنو هي العلق؟ داك اللي كيكون في الماء، وحدت ليهم في الحلقة ديالهم، خصهم كيفاش يزولوها. سمعتوني يا الاخوان والاخوات؟ هذه مؤامرة كتطبخ ومازال كيف ما شفتوا، ماشي شي فاتي اللي كل واحد كيلغي بلغاه. لا انا سوبر حادة، عرفتوا سوبر حادة؟ بلا ما نبقى نعاودها لكم ديما. سوبر حادة اتصلت بيا يمكن شي 36 مره، وكيتقول لي جري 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 جري، وانا مصدومة وانا طلع لي الدم، وربي ربي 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 شاده في الحبل، ربي اللي عالم بيا اش وقع ليا. ومسكين عبيدو، عبيدو جا وكيصوني، ما قديناش نحلو عليه لان خص المسرحية تمشي كما ينبغي، وانا دابا انا ربي اللي عالم بيا. تاعت الله، ملي كنحطو دري ولا دريه صغيرة قدام الكاميرا وباها جالس وامها جالسة وكدوي، ولكن حنا خصنا نشوفو سوبر حادة اش كتطبخ. سوبر حادة بغات دير مؤامرة ضد لبنى باش لبنى يقولوا راه كتاجر بالدراري، يعني ماشي غير بنات، ماشي بنات شحيبرات الصغيرات، يعني حتى بنات فاتي كتاجر بيهم، يعني بنتها. عرفتي وحده مسكينه البارح خرجت هي عقلها خارج: انا نقول لكم اخوتي، انا المصداقيه، نتوما راكم عارفيني، البقه كتاجر بنتها، وقول ليها وكا عباد الله، وكا عباد الله. انا بغيت نعرف غير في غتنعسوا، من قبر غيهزكم وانتوما؟ بغيت نعرف انا واش لبنى ما كنتوش معاها، ما كنتوش مصاحبين معاها؟ ياك كنتو معاها. شنو دابا نتوما كديروا لنا مسرحيات؟ كنتو معاها وشتوها وكنتو كطلعوا وكتصوروا معاها، ولبنى مسكينه عياله وجات من السبيطار وكترضع بنتها وكدير. دابا شنو هو قال لك لاله والواد؟ بان زنوبه ليست ابنه لبنى، ومن تكون وابنة من تكون يا بنات شحيبر، يا بنات سوبر حاده؟ بغيت نعرف انا شنو الهدف ديالكم. بغيتو تغرقوا هاد السيده، بغيتو باي طريقه اما تمشي ترحل او لا تدخلوها السجن. دابا شنو نايضين كيطبخوا ليها؟ الله اعلم. الام الموصونه: اجبنيتي نعطيك عقد زياد، اجبنيتي. وباش تعرفوا بان الربيبة كتصنت لينا بزاف وكتسمع شنو قلنا، يا قلنا ليها سيري ديها في خوتك، سيري عندهم، سيري خرجيهم، سيري. فعلا الا غديري هادشي تكون بنيه حسنه، سيري جيبي، سيري تصالحي مع امك، تصالحي، ولكن ماشي على ظهر لبنى، ماشي تامروا عليها، ماشي تجمعوا وتشربوا بها الكيسان داتاي. دخلوا سوق ريوسكم وهي تدخل سوق راسها، اعطيوها اتساع، خليوها تعيش. نتوما عارفين بوكريشه ما غاديش يخليها، عارفين بوكريشه ما غاديش يقدر يجلس بلا لبنى، لان اللبنى مادة دسمه، يعني لبنى يعني كتحلب الحليب ومع الزبدة، يعني كيستافد من جوج جهات، يعني الحليب واللبن، ثلاثة جهات يا ربي. يعني كيحلب كيشرب الحليب، ومن بعد لما بغاش الحليب كيروب وكياخد منه الزبدة وكيولي اللبن، يعني كيستافد من اللبنة ثلاثة د المرات ومرة ونص بلا قبل الحليب مرة ونص. يعني خلاته يبين الرجولة ديالو، خلاته يكون نيت، يعني غيستافد منها. نتوما اش غيستافد منكم؟ كيدير لكم خاطركم، ولكن نتوما خصكم تزيحوا لبنى، تحيدوها باش يخوى لكم الجو. اما بغيتو تعيشوا حياتكم وعيتوا من المشاكل كيف ما قالت الام ديالك، ايوا راه عينا من المشاكل وانا صيبت لبنتي قديت لها الامور ديالها وتجي مرحبا بها. يعني انا ما كنتيقش، انا حيت سوبر حادة خطيرة. عرفتي شنو سوبر حادة؟ انا اللي معاشراها وعارفه خطيرة، نقول لكم يعني اخطر ما تصوروا هما الاسم او هذيك اللي سميتها سوبر حادة. تصوروا ولو بان هاد القضية ما تاخذ منها حتى حاجة، كتمشي لقضيه اخرى، كتخدم بالخفاء. شكون اللي كيساعدها؟ الام الموصونه، كتعطيهم بالتفاصيل اي حاجة وقعت، اي يعني كيديروا هادي يساطحوها مع هادي وكيخرجوها. ولبنى ال défaut اللي كديري هي كتبيني زنوبه. حاولي كل ما امكن باش تجي تفقسيهم وتعطيهمش باش يخدموا، ما تبقايش تبيني زنوبه. هما دابا خارجين دوك اللي كانوا كياكلوا طعامك وكيباتوا في فراشك، خارجين دابا كيقول لك اودي السيدة شي نهار غطرى لها شي حاجة، انا اللهم اني بلغت، انا ديك الدريه بقات فيا. نتوما بقاو فيكم غير ولادكم، سيروا قلبوا ولادكم، سيروا شوفوا راسكم. علاش كتحكروا على بنت ماشي بنتكم؟ ياك بنت لبنى هذيك بنت بوكريشه، ها؟ ولا عاوتاني غتسدوا هاد الباب وتمشيو بان لا قالك سيدي ماشي الحليب طوش. وملي كنتي انت اختي عارفه الحليب طوش، علاش كنتي كتمشي عندها وكنتي كتنافقيها؟ ملي عارفين بان ديك الدريه كذا وكذا، علاش كتنافقوا بنادم باش عرفوا راسكم عبادي الادسنس، ما عندكم لا دين لا ملة. حيت دابا ما بقاش كتعطيكم الحصري وما حاشاتوش ليكم، اش غادي نديرو؟ نوضو نضربوا لها في النسب د بنتها، نوضو نجيشوا عليها الجمعيات. ديك الجلدة بغيت لك غير اش نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. يعني غير البارح وانتي كتشكري مسكينه، مسكينه ربيبه درويشه حقها، ودابا خارجه كتقولي ليها المسخوطه الفاعلة التاركه، باش تعرفوا راسكم مشات لكم المصداقية وليتو غير كتبلبلوا. يعني اللي في مقصكم تضربوا الفاس يطلع لكم الادسنس، ما طلعش تبداو تسبوا وتعايروا. لا قالت لك اودي انا سحابي اش غادي تقول، شحال سحابي من موضوع غتنوضي. قالت لكم اخوتي هاد الفيديو ما فيهش الضحك، ما فيهش اللعب، انا كنهضر بجدية، الدريه في خطر، الدريه انا كان اللهم اني بلغت. انت هي العمدة، انت هي العمدة ديال شرم الشيخ، اللهم اني بلغت. الدريه مسكينه في خطر، الام ما كايناش هنا، الام فاعله، الام تاركه. وسبحان الله نفس الهضرة كيهضروها بنات حادة كلهم، بنات سوبر حادة كلهم عندهم نفس الهضرة. يعني باش تعرفوا هاد الناس ما كيهدوش على غير هكاكيين، يعني كيدو كيدرسوا الموضوع باش كلشي يدوي باش يجيشوا على لبنى القنوات. ولكن كي قالت لكم لبنى والحمد لله انا معايا جيش اللي هو صادق، اللي هو كيعرف بينه وبين الله. ما تخافيش يا لبنى، شوفي ربي كبير، والله ربي ما كيبغي الحقره، والله ربي تا غينصرك عليهم. غير هي حاجة وحده واللي زنوبه ما تبينيهاش باش تفقسيهم. شي كطلعي ديري live غير ضحكي مع البنات، ما تعطيهمش شي حاجة اللي هي غيستافدوا منها. خلي بنات حادة، خلي بنات سوبر حادة، خليهم يضربهم الضو ويبقاو يضربوا غير بوحديتهم، لان ما عندهمش باش يخدموا. هاد الناس بحال ما هكا مراض. دابا انا شحال من قناة ما كنتش كنتصنت ليها، كنت كنعرفها، ولكن ما بقيتش. انا حيت بنادم الغدار وبنادم اللي هو عنده سبع وجوه ما كنبقاش تنشوف كمارته. ولكن البارح طلعت على واحد خيتي، سبحان الله العظيم، اش غنقول لكم، راه الظلم والظلمات. كتشوفوا بنادم كيكذب، بنادم عنده سبع وجوه وعندهم الدنيا هانيه. ابنات حادة، ابنات سوبر حادة، وخافوا على وليداتكم، خافوا على ريوسكم، خافوا على عائلاتكم. راه ربي كيبتاليكم بالعزيز عليكم، ولكن ما كتسيقوش الخبار. ملي نتوما باغيين تربيو، باغيين تحافظوا، كتخافوا على زنوبه، وربيو غير راسكم بعدا، وليو دوو مزيان، وليو تنطقوا الكلمات اللي هي في المستوى، لان كيتفرجوا فيكم الالوفات د الناس. هضروا مزيان، يكون عندكم منطق، يكون عندكم حوار. ما عندكمش الحوار نتوما باش كتغلبوا على الناس. عاجل بنات حيبر، شوف غير الاسلوب كي داير. انا ما عرفتش دابا تندير بحالكم، اسلوبكم زبالة حاشا السامعين، وكتزيدوها بالنفخه. وحنا حنايا كتهمنا المصداقية، حنا ما كيهمناش الادسنس. ونتوما كنشوفكم كتسابقوا على الفيديوهات، وما كانش كيهمكم بحلالياتكم فيديو واحد في النهار. عرفتي ما بين تصوروا ساعة كنلقاو بان داروا فيها جوج فيديوهات ثلاثة. ايوا شكون اللي كيتاجر، شكون اللي طماع؟ نتوما. اشنو دابا والواش غادي نديروا ليها؟ سمعتوها غتمشيو تخلي باباكم، تخليكم خلا، تخليكم بحال دوك المقطعين ريوسهم، ما تعرفوش كديروا. اش غنديروا؟ غنضربوا لها في النسب د بنتها، وحده كتضرب في النسب، وحده كتقول لهم ودي عطيها القرعة ما ديهاش فيها، وحده قالت لهم قاجاها او حتى لهاد الدرجة. وليتو ممثلين واعرين. راه نتوما بحالكم بحال هذا اللي ناعس، يعني غير الصورة ما كتسواو حتى حاجة. الناس راه باغا تستافد، الناس راه باغا تعرف، تهضروا على مواضيع زوينة، مواضيع ديال الغدر، المواضيع ديال الراجل مع مراته، ديال الاسرة، ديال الاطفال، ديال بزاف الحوايج. نتوما علاش كتهضروا؟ نتوما كتعلموا واحد الجيل اللي غيطلع خصو باش يربح الفلوس، خصو يدير بحالكم باش يولي مشهور. وشنا بزاف ديال البنات باقيين صغار، يعني بحال اللي عطيتوهم فكرة على السوشيال ميديا. بغيتو الفلوس، بغيتو توليو مزيانين، بغيتو تربحوا، بغيتو ديروا الطوموبيل، بغيتو ديروا الدار، ايوا ها نتوما ديروا الشوهه، هضروا على الشوهه، سبوا وعايروا من المحزم لتحت. هذا هو الرسالة ديالكم ديال الاسرة المغربية. هذا هو اللي خصكم توريو للناس شنو كيطرا. الناس راه كتحارب هادشي هذا وانتم كزايدين فيه، او كيقول لك اودي ناس بعقلهم. انا ما بانش ليا نتوما بعقلكم، نتوما اصلا خص اللي يدير عليكم فيديوهات. علاش خص اللي يتضامن معاكم؟ لانكم مراض. الشيء اللي كيدير يلصق في وحده ما دارت ليه، يعني هي عندها مشكل مع راجلها ولا مع عائلتها، وانتوما عقلكم غيخرج. ولكن حنا الحمد لله عقنا بكم بانكم ما يمكنش ما تدوش على لبنى، ما يمكنش ما تدوش على جمال والحسنيه، لان هادو هما موضوع الساعة باش كتطلعوا الفيديوهات ديالكم. لهذا غنقول لكم شكرا لكم، وما تنساوش قناة غوزينوات ان شاء الله باش نبداو فيها، والى اللقاء.